الوضع بلبنان كتير سيء، كرماله لورا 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 عم يرجع، بضل يرجع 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 لآخر شيء ياخدونا على المستشفى. أمراض السكري والضغط من ايش بيجوا؟ من الزعل. من سببها؟ حسب كل واحد له أسبابه. عندك يعني بحالة المدرسة. من الحياة الحلوة اللي أنت عايشها. الواحد بضل يفكر منين بده يجيب مصاري، منين بده يجيب عيش اولاده. بيجي من الهم. همبرجر يعني؟ همبرجر عجل. طعم. بالبيت إذا البي بيعنف المرأة أو الأولاد. النسوان. بقى؟ ايه. انتوا بتجيبوا جلط. بنجيب نحن الضغط والسكري ونجيب أجله للواحد. النسوان بيعملوا ضغط. ايه الله لا يورجيك يا رب. والله من الرجال. من الرجال؟ ايه. نحن بنجيب الضغط؟ ايه minimum يعني. المرأة إذا كانت نكدة ما بتجيب لك السكر والضغط والكوليسترول. بتعمل سمعانة يا حوا؟ سامع. في عندك الكهرباء الموتورات، وعندك كهرباء الدولة، وعندك يعني فاتورتين، وللمي كمان فاتورتين، والتليفون ما فاتورتين. لك شو بده يعيش الواحد؟ لا يعيش العمر عمرين، لكن آخر شيء رح نموت. ما بعد في شيء، ما عادش يتحمل الشعب. لك العالم فقرت، ما عادش في ليرات. المرأة. المرأة؟ مرأة؟ اوه كم انت كبير. النسوان بيعملوا شو بيعملوا النسوان؟ ها؟ وجعة راس بس على الاخر. نحن انه نحن بنجيب الهنا والسعادة، ما فهمت يعني. انا بتلاقيني ماشي رايقة بيجي بنكد علي، بشوف بايدي كيس شاري شيء بنكد علي. انه غير هيك بكون كثير منيحة. شو بتاخذ؟ انا باخذ للضغط وحبة هبلي ببلي. هبلي ببلي اجت قبلي. ايه اجت قبلي. ثلاث ادوية. مسيل وما مسيل وخليها مسيل للدموع يعني؟ لكل شيء. ال stress where will going، يعني وين بتروح اذا صار معك stress، يعني where will going يعني؟ I'm not stressed, I'm okay. شفتوا انه ما حداش بيفهم علي عربي؟ طيب فيني اطلب منك طلب؟ تفضل. فيك تريشني؟ بدك تدفع. بدك اياه، لانه انت مريش. شفتوا كيف لما بتاكلني الغبرة كمواطن لبناني كيف بريشني العام؟ لحتى صرت لك لحظة شوي لازم اوقف على هاي. like الضغط، السكري، الكوليسترول والامراض العصبية من ايش بتجي بلبنان؟ من ايش؟ الوزراء خلصنا من 128 سبب، كلهم اسباب بتعمل كوليسترول، بتعمل ضغط والسكر والسكري، بيعملوا ملاريا والسرطان، بتجننك، ونحن بنجيبهم ونحن فينا ما نجيبهم. هودي كلهم من قلة العقل، يخفف تفكير شوي. لبناني بده يخفف تفكير؟ ايه بده يكون برا ظهره. طيب قسط المدرسة شو بيعمل؟ ما بيعلي السكري؟ بيطلع بيطلع الاولاد من المدرسة. انت لبس عوينات مثلي، معك ضعف نظر من ورا اي؟ من ورا السياسي. هلا جاكي شان واولاده كيفان؟ هدا في مشكلة بيزعل، ما في مشكلة ما بيزعل. على كلن لبنان. لبنان forever. بس تدها من لبنان لا بيقعد لا في ضغط ولا سكر ولا شيء. يعني لبنان بيجيب الجلط. صح. وشو بيجيب كمان؟ كل شيء. شو بس هاك يعني الدنيا سايبة يعني ها. Happy hour للمواطن اللبناني. هذا ال happy hour اللي لازم يمشي بلبنان، لانه نشفوا لي دم من مشي الاسبرين هلا. مية مية.